أنا البحر، غوص في أصل معاني الكلمات، عبر منصات أجيال مع عارف حجاوي. قد تفهمني النساء أكثر من الرجال فيما سأقول. المسلين نسيج قطني رقيق. الكلمة جاءت من اسم مدينة الموصل بالعراق، مسلين. الساتان هذا نسيج يصنعونه اليوم من مواد صناعية كالبوليستر، وأيضا بعضه يصنع من الحرير. مريم ويبستر هذا المعجم الأمريكي يقول إن أصل الكلمة عربي، فكيف ذلك؟ العرب نقلوا هذا النسيج من مرفأ زيتون الصيني الذي زاره ابن بطوطة. سمى العرب هذا النسيج الزيتوني، ومن هنا جاءت كلمة ساتان. الشيفون نسيج معروف شفاف، أخذه الأوروبيون من الكلمة العربية الشفوف. قالت ميسون الكلبية: ولبس عباءة وتقر عيني أحب إلي من لبس الشفوف. المهير من الأصواف، هذا صوف براق يصلح للشتاء وللصيف. أصل الكلمة عربي، بالعربية المتخير. ويقول معجم ويبستر مرة أخرى إن المهير كان في القرن 15 يسمى موكاير تبعا للتسمية العربية المتخير. وصوف خروف المورينو هذا موجود في بلدان كثيرة. الأصل من خراف المورينو المنسوبة إلى بني مورين الذين حكموا قطعة كبيرة من المغرب حتى تونس. هذه الخراف وصلت إلى أوروبا وبها سمي صوف المورينو. السلام عليكم. أنا البحر.